شنو كاتب؟ One life, live it. زعما راه كاين غير الموت وحده الصاد. وشيكسبير هذا. وكمل السي، راه السيد كامل ميساجات. To love is to live, to live is to love. وقيلا طايح في كاميرون دياز والسيد عايش في ميريكان. الشيافر في المغرب صايقين لداخل وداويين برا. عالم الكاميونات في البلاد، الشيافر عندهم لغة خاصة بهم، وطبيعه الحال اي جملة مكتوبة كتعبر على شخصية الشيفور اللي صايق الكاميون. مثلا كتلقى واحد كاتب لك خوك انا، هذا حضي منه راه باغي يتقاسم معاك الورث، ولا شوف بعين الرحمة بحال اللي هاز عليه زويجه. الغراق ديال الامثلة. عاد خلي اللي كتلقاه راس منمر ولا نسر، هذا نخال بنادم وميساجاتو كيصيفطوهم غير الغابة. والواعر هو اللي خلى سيدي عبد الرحمن ومولاي بشعيب ومولاي ابراهيم ولا العيشة البحرية ومشى كيقلب على كنس اخر. حكا sponsor officiel ديال البارسا عندنا حتى هو. ولكن السؤال، شكون اللي كيصايب هادشي كامل؟ السلام عليكم. اجيو نوريكم واحد القضية. اليوم غادي نعرفكم على واحد المهنة الخاصية ديالها كاينه غير في المغرب بوحدو، وهي التسواق ديال الكاميونات. وباش نتعرفوا عليها بدقة ومن الداخل، جينا هنايا عند الورشة ديال السي المعطي. معلم المعطي، واش كاين انت هنا؟ اجي تبعوني معاك الناس ديال بدي ان تي في وجاري يا جاري. هذا السيد هذا هو اللي عنده احسن محل ديال التزواق ديال الكاميونات. شنو هو النوع ديال الزبائن اللي عندك؟ مثلا واش عندك توم كروز، واش عندك براد بيت؟ هاد الحرفة ديال الكاميونات ما فيها لا توم كروز ولا فيها هذا احمد، هذا محمد، هذا الجيلالي، هذا عبد القادر، هذا. يعني تبارك الله عندك جميع انواع ديال الزبناء. ولكن واش كاين شي حاجة اللي كتجمع هاد الزبناء كاملين، كتجمعهم يعني في واحد الرغبة ولا شي حاجة كيطلبوها من بزاف؟ شنو هي الحاجة اللي كتمشى؟ الحاجة اللي كتمشى هما كيبغوا الاتقان وكيبغوا ال carrosserie مزيان وكيبغوا داك الزواق. اييه. كتجمعهم هما هاد الحريفيه ديال ال carrosserie. بالنسبة للحريفيه لينا حنا ولا مالي الكاميونات كتجمعهم الطريق. واحد السؤال اللي كنت باغي نطرحه عليك، شنو هو دابا انت تبارك الله هذه السنين وانت في هذه الحرفة، شنو هي اغرب حاجة طلبها من عندك شي زبون؟ اغرب حاجة. يعني ولاو هاد الناس، هاد الجيل اللي ولا دابا حاليا كاين الدراري ولاو دراري جو اللي كيسوقوا الحديد، كاين اللي كيجي كيقول لك دير يا بارسا، كاين اللي كيقول لك دير يا رجا، اللي يقول لك دير يا وليدات. كل واحد واش كيقول لك. كيديروا هادشي كامل بلا خبار ديال ميسي، حنا متفقين. لا بلا خبار ميسي، هو جا حضر ميسي. كاين اللي كيقول لك دير يا الدخلة ديال تطوان، كاين اللي كيقول لك دير يا جبل، اللي يدير لك طريق. ودابا هذا غادي يبدا الزواق دابا على حساب اللي بغا مول الكاميون. كما اكتشفتوا في هذا الروبورتاج غناء.